تفضل يا قلبي. هو احنا مش قلنا هنبطل الهباب ده؟ متهيألي دي المرة المليون اللي سمعت فيه الكلمة دي. مش مستاهلة بقى رد، ما انت عارفة وحافظة. اقعدي. لا اقعدي جنبي هنا. والنبي لما رجعت امبارح لقيتك مخمودة، عملت بأصلي وقلت بقى ياض يا حمو الصباح رباح. صباح الزفت. شعري يا حمو شعري. هو انا يا بنت مش محذرك كذا مره وقلت لك ما تسخنيش امي عليا؟ حذرتك ولا ما حذرتكيش؟ حذرتني يا اخويا حذرتني. شغل العوق وحرق النسوان ده بيولع في اصحابه، فاهمه؟ فهمتك يا اخويا فهمتك، بس والمصحف الشريف على عيني. كدابه والكدب باين في وشك، عايزه تعيشي وتربي عيالك وبمرضي الله تحطي جزمه قديمه في حنجك. تحط في حنكك ايه؟ جزمة قديمة. وما تنكيش خصوصا مع عمي. حاضر حاضر يا اخويا حاضر. طب لو تنيتيها تاني عليا الطلاق بالثلاثة ما تقعدي فيها، وعيالك اللي انت فرحانة بيهم دولت مش هتشوفي ضفر من ضفيرهم، وانت عارفة اللي انا قد ايه. قولي. عارفة يا اخويا عارفة، بس والمصحف الشريف على عيني. خلاص خلص الكلام. خلاص. نقول بسم الله. نقول. ألف هنا على قلبك، يلا. روق. ايه ده؟ ايه؟ ايه ده؟ أنا باكل الفلافل باردة كده؟ والمصحف سخن؟ دي سخنة دي؟ ياتك الغم مرة نكل، سددت نفسي على الصبح. ايه ده؟ أنا برضو اللي نكت والمصحف سحر لكم شافش بالك. ها؟ يا واد ما تنشف كده وخوتني، ما تبطل الجنان اللي أنت فيه ده. يا حاجة ستي ما تعرفيش ابنك ده ممكن يخين احضن التراب لو عارف اني قلتلك حاجة. ما تخافش منه، انا ارجل منك. مش القصد. القصد انت عاوز تتجوز البنت المخفية على عينها دي، المانع؟ حمو حمو يا حاجة اللي واقف في زورنا. لا يا حبيبي، هي لو شارياك كانت اديته على بوزه واتجوزتك. حاجة الموضوع مش على عدل كده وفي حوارات ياما. ايه هي الحوارات قولي؟ ولو ينفع كنت قلتلك. ما ينفعش ليه؟ ولا هي حبلت منه وسقطت؟ لا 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 حاجه، لا مخك ما روحش لبعيد، عزه نكشه اه بس محافظه على نفسها. محافظه؟ اسمع الله، بنت بياع الحشيش ضحكتني يا واد. المحافظه ايه؟ يا حاجه هي سمعته زي الزفت، بس هي غيره يا حاجه، البنت غيره. صح. امال بقول لك ايه يا ولا، هي بجد بتجيب له العربيات المقلوبه؟ شو قال لك كده؟ مش مصدق ايه؟ قلبي بيقول لي ان هي اللي بتجيب له الهباب الازرق اللي بيتعطاه. هي برضه؟ ده انت ما جيتيش يا حاجه. ما جيتش فين يا ولا؟ ما انا واقفه قدامك اهو. يعني مش دريانه؟ انا مش دريانه يا ولا. يا حاجه بقى وانت وهو؟ ما تامن على كلامي وتقول لي اه صح، هي ماشيه في سكه ابوها. يا حاجه ما قلنا لك عزه غير ابوها، عزه غير ابوها، عزه ملهاش. انا بنطل طيب وعلى نياتك.